السلام عليكم. اليوم معنا فيديو جديد غادي نقدموا طريقة تحضير ديال البانكيك. نبداو على بركة الله. كنحتاجو جوج ديال البيض، جوج ملاعق ديال السكر سنيده، vanille، سكر vanille، قشور حامضه محكوكه، قبصه ديال الملح، ربع كاس ديال زيت النباتية او زيت المائده. وكنحركو هاد العناصر مع بعضياتها حتى كتندمج، وكنضيفو زلافه ديال الحليب وزلافه ديال الدقيق الابيض وخماره ديال الحلويات baking powder. وحنا كنخلطوا هاد العناصر مع بعضياتها حتى كي القوام كيولي لينا فحال ديال الكيك. كنستمروا بهاد الطريقة هذه. مباشرة كنسخنوا المقلاة، كنبداو كنطيبوا بانكيك بهاد الطريقة هذه. وها بانكيك بعد ما وجد كنقدموه بالصحة والراحة، وشكرا.